اليوم رجعت لكم من حلقة السفينة. يلا نفتح. اهي السفينة تا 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 را را را. طبعا هنا عندنا موتور كده لونه ذهبي، موتور تاني لونه ذهبي. ده موتور السرعة وده موتور البطء، يعني يخليك بطيء يعني. هنا عندنا غرفة القبطان، غرفة القبطان. هنا ساعة لما القبطان يستريح. طبعا انا هسوي درج لغرفة القبطان اهي. بي خلاص عشان يطلع كده. قول انا رايح اطبخ. نفتح. وبعدين لما طبخنا البتاع ايه ده مش المفروض تبقى دي كده. ها لفات دي البتاع اللي هي بنقعد عليها كده ونحط السمك جنبينا هنا. طبعا نسيت اسوي حاجة في القالب. كده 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 كده. طبعا حاجة مهمة نسويها. لما كده هنسوي الجسر بقى. الجسر، عارفين الجسر اللي هو بتاع السفينة. هعمل هنا بلوكس اند ديزاين 3 4 ready start. let's go. وبعدين لما هنسوي الجسر استنى شوية. وبعدين هنعمل حاجة كده كده كده. هنعمل حاجة كلش تضحك، بس ده هتكون في نهاية الحلقة. هنسوي مقالب بس دي في نهاية الحلقة. مفيش نفجر جزيرة، نعمل مقالب كده يعني. هنخلص الجسر ولما ننتقل للجزء النهائي هوريكم المقالب ازاي هتكون. ها هو الجسر. فضلنا سلم. خلي نكبس الانفنتوري محبوش كده. يا مصروف ابلع. درج، ايوه درج. 1 2 3 ارمي في المية. وانت تسألوني ازاي يابا يعني. كده ترن كده كده. وبعدين كده وبعدين كده وبعدين كده وبعدين كده وبعدين كده. ما يطرف اي شيء. غرق تاني. نعمل ده تاني. الصوت ده خلينا منه بس اعملوا لايك
واشتراك وإنه الجرس. طبعا القناة دي هتكون كلش مسوقة عن مصدرية. وبعدين لما خلصنا النوم طبعا الاتلافات دي الاتلافات بتاعة المطبخ أطبخ أكل. ده على فكرة أصلا اسمه ايه تلاجة. ده الأفراد الدنيا صبح ما نسوينا الجسر نروح بقى نعمل المقالب. خليها في نص الحلقة كده لما نعمل كده خلاص. هنفضل نفحر لساعة وساعتين. دي مع الاكس بي طبعا رتبت الأغراض، صفقت الأشياء اللي مريتهم اكس بي. طبعا هقفل الحلقة شوية.
وبعدين لما نخلص كل الاكس بي اللي في السفينة ده ننتقل بقى على المهمة التانية. عندنا مهمات كلش كتيرة. اليوم راح نعمل مغامرات تحت الأرض. تسألوني ازاي علي مغامرات تحت الأرض؟ أنا بدي أوريكم. هيك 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 نفضل نمشي كده، وبعدين مغامرات لجمع الاكس بي تحت الأرض. قولوا ازاي يعني نعمل اكس بي تحت الأرض؟ سهلة، نجيب البوشن ده ونرميه كده، كل الاكس بي هينزل تحت كله. او اكس بي اكس بي اكس بي اكس بي اكس بي اكس بي. لما ننزل بقى ما اوريكم الانفنتوري بتاع الاكس بي ده بتكون هيش. شنو اللي بيصير؟ اكس بي اكس بي، نحن الاكس بي. وي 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 اكس بي. ياي اكس بي اكس بي اكس بي اكس بي اكس بي. شباب كلش ده اكس بي. الفكرة دي خطيرة، بس أول هذه الفكرة خطيرة أوي. حتى شوفوا إذا أنت ما لازم تسوي. هاي بس واحدة خلصنا بقى الاكس بي. المهمة التانية طبعا تسألوني ايه الشيء المشوق بقى في اللعبة؟ هوريكم ايه هو. وي ركت كوتة. يلا بقى باي باي بيضة، رايحين الطريق. باي باي بيضة، يلا اسبحي. كده تسبح أو تموت. أنا غرقت، البيضة تسبح وأنا أغرق. كلش تضحك. قفزة أمام، قفزة أمام، قفزة قفزة في المية، قفزة فوق، قفزة واحد. وصلنا للسفينة. يلا ودونا. سألوني اللي الشيء المفيد اللي بينقص الليلة. البيب، فأنا هنا مجهز بيب. أعطيني بيب يا بصوف. بصوف إيش تخلي بيب هنا؟ إيش خلينا نسوي البيت كده. ولا البيب كبلوستو ما في شيء. طب افرض إذا خلناها جولد. Come on man, what is this? It's iron man. زن نشد ما تلقى كده كأنه بشم هوا. ايرون كلا
ايرون جولم. تعالوا نشوف يا شباب، ايرون جولم هيصير بالمقلوب ولا لا. نشوف الايرون جولم هيصير بالمقلوب ولا لا. ولا إذا صار مقلوب هيمشي كده. لا ايرون جولم طبعا الحلقة مطولة شوية. قالوا لما يجيب عليك شوية عايزة أطور. انتم عارفين طبعا هذه الخوذة بتاعت الايرون جولم مطورها. قولوا ازاي هتطلع الخوذة بتاعت الايرون جولم. احنا ممكن نطور نفسنا، يعني اطور نفسي. سيبكم من الصوت ده، هنقص الحلقة دي. خلوني ألبس خوذة. خلينا نشوف كده، نشوف شكلنا هم هيك كده. خلينا لابسينها أحسن تشبعنا برضه. من الإعدادات رجع نفسك تاني. عجباني هيك الكودة. قوي. خلينا نقلع حمية الرؤية. احنا فين؟ شباب احنا فين؟ السفينة. نلبس واحدة بس. الصوت ده اللي انا بعمله. هنشوف. لا سيبكم من الصوت ده. طبعا الحلقة دي هتقص. انا كتمت صوت طبعا، يعني ما فيش صوت تاني يحصل، هو بس الصوت ده اللي عامل زي الجزاز. خلينا نعمل واحدة بسكي نلبسها بدل الواحدة دي. نقدر والله نلبسها. خلينا نشوف. نلبس ما نقدر شباب دورت لنا البيت بقى اقدر اشوف. خليه يشوف لنا كده. هو البوك ضحك اوي. سيبكم من الصوت اللي عمال يضحك طبعا. دي اختي يعني. طبعا وصلنا لنهاية الحلقة. مع السلامة، وحط لايك. يلا مع السلامة.